يا اهلا بيكم في حكايه جديده، والنهارده هنتكلم عن لاعب ما كانش مجرد مهاجم، ده كان اعصار ماشي على ارض الملاعب. الولد اللي طلع من شوارع ليفربول الفقيره عشان يكسر هيبه ارسنال وهو عنده 16 سنه بس، ويقعد على عرش مانشستر يونايتد لسنين. النهارده هنتكلم عن الفتى الذهبي، الفتى المعجزه، الهداف التاريخي واين روني. واين روني اتولد في منطقة شعبية جدا في ليفربول اسمها كروكستيث. المنطقة دي كانت صعبة والعيشة فيها محتاجة يعني زي ما بيقولوا كده قلب ميت، وده اللي روني اتعلمه من وهو صغير كده كان بيحب يلعب كورة بغل، عارف انت، ما كانش بيحب يخسر ابدا، لحد بقى ما راح ناشئين ايفرتون، والمدربين كانوا بيشوفوا راجل في جسم طفل. تخيلوا كده وهو عنده 11 سنة سجل في موسم واحد 114 جول في 29 ماتش. الناس بقى في ليفربول بدأت تقول في عيل كده في ايفرتون هيبقى من احسن مهاجمين انجلترا ومهاجم انجلترا القادم. كل ده كلام جميل. 19 اكتوبر 2002 اللحظه اللي غيرت كل حاجه. أرسنال الذي لا يقهر بقيادة فينجر وهنري وبيريز رايحين يقابلوا إيفرتون، وأرسنال بقاله 30 ماتش ما بيخسرش، وفينجر كان حاسس إن مفيش حد يقدر يوقف القطر ده. ولكن في الدقيقة 80 نزل عيل صغير كده شعره منكوش وعنده 16 سنة و360 يوم بالظبط يعني، واسمه واين روني. في الدقيقة 90 استلم روني. وقتها ما كانش لسه معاه رخصة سواقة، وكان بيروح التمرين بالعجلة أو بيتمشى، بس العالم كله عرف اسمه في ليلة واحدة. يورو 2004 انجلترا لقت بطلها. روني راح بطولة أوروبا 2004 وهو عنده 18 سنة، والإنجليز كانوا فاقدين الأمل في المنتخب بتاعهم، بس روني نزل عمل مجزرة كروية، سجل في سويسرا وسجل في كرواتيا، وبقى أصغر لاعب يسجل في تاريخ اليورو وقتها، والصحافة الإنجليزية قالت عليه بليل أبيض. بس طبعا الحلو ما بيكملش، للأسف روني اتصاب في ماتش البرتغال وخرج، وإنجلترا خرجت وراه، بس الكل اتأكد إن ده الذهب اللي هيتبني عليه المستقبل، الخيانة الكبرى ولقاء السين. روني كان بيعشق ايفرتون، وكان دايما بيلبس تيشيرت مكتوب عليه once a blue always a blue، بس للاسف الطموح كان اكبر من ايفرتون. مانشستر يونايتد والسير أليكس فيركسون طلبوه، وجماهير ايفرتون اعتبرته طبعا خاين، وروني فعلا انتقل لليونايتد في صفقة قياسية وصلت ل 27 مليون استرليني، رقم كبير جدا. وما احلى من كده بداية بقى لروني، اول ماتش بيسجل هاتريك، وكان في دوري الابطال قدام فنربخشة، سجل هاتريك وصنع جول، والناس كده في المدرجات قالت اوه، بتفرق عينيها، بتقول ايه ده، هو في كده كل ده من اول ماتش؟ يا سيدي، كل ده كان من اول ماتش. الثنائية المرعبة روني ورونالدو. من 2004 ل 2009 العالم اتفرج على اعظم دويتو ممكن تشوفه، روني وكريستيانو رونالدو. 2 شباب صغير و2 شباب طبعا معروفة، يعني طاقة، يعني سرعة، يعني جنون، يعني كل حاجة. ورغم ان حصل مشكلة بينهم كبيرة في كاس العالم 2006 لما رونالدو اتسبب في طرد روني، وطبعا الكل قال ان روني هيذبحه لما يرجع مانشستر، بس الحقيقة لا، روني هو اللي كلم رونالدو وقال له انسى اللي حصل، خلينا نكسر الدنيا بقى في الدوري. وفعلا يا سيدي كسروا الدنيا في الدوري، خدوا الدوري 3 مرات ورا بعض، وكسبوا كمان دوري ابطال اوروبا في 2008. وروني في الفترة دي كان بيضحي بنفسه، كان بيلعب جناح عشان رونالدو يهاجم، وكان بيدافع اكتر من المدافعين كمان. 12 فبراير 2011 ديربي مانشستر في الاولد ترافورد، والماتش مقفول 1-1، وفي الدقيقة 78 ناني بيرفع عرضية، الكرة كانت عالية بس محدش يتوقع منها اي حاجة، يعني كرة يعتبر ميتة. فجأة روني طار في الهواء وجسمه كله بقى موازي للأرض، وضرب حته دبل كيك في سقف الشبكه. جو هارت حارس السيتي فضل واقف كده يتفرج زيه وزي كل واحد كان واقف مذهول ساعتها. الكره دي مش بس جول، دي كانت لوحه فنيه، لدرجه ان السير أليكس فيركسون قال بعد الماتش انا شفت اهداف كتير في حياتي، بس ده اجمل هدف شفته في الملعب ده. روني مر بفترات صعبه في 2010 و2013 وطلب ان هو يمشي من اليونايتد لانه حاسس ان النادي ما بيجيبش صفقات قويه، والجماهير كمان قلبت عليه، والسير أليكس فيركسون زعل منه جدا. بس روني فضل وجدد عقده وقرر ان هو لازم يكسر رقم الاسطوره بوبي شارلتون اسطوره مانشستر يونايتد. وبالفعل يا سيدي في 2017 بيسجل جول من فاول عالمي ضد ستوك سيتي، وبقى هو الهداف التاريخي لمانشستر يونايتد.
ب 253 جول، رقم صعب جدا اي حد يكسره في العصر الحالي. روني رجع ايفرتون تاني في 2017 عشان ينهي الحكايه في المكان اللي هو بدأ فيه، بيسجل هاتريك تاريخي منه الجول من نص الملعب، وبعدها راح امريكا عمل لقطات عالميه مع دي سي يونايتد، واللقطه اللي روني جري فيها ورا لاعب من نص الملعب اتزحلق عليه، خد الكوره ورفع عرضيه وسجلوا منها جول في الدقيقه الاخيره. اللقطه دي بتلخص روني، مقاتل ما بيعرفش اليأس، الجولدن بوي واين روني. هو ده بقى اللي كان معانا النهارده يا سيدي في قصه النهارده. ما تنساش بقى اللايك والمتابعه عشان تشوف كل جديد، وبس كده يا سيدي، اشوفك بقى في الفيديوهات الجايه. سلام.